خطتك لجعل صديقتك كاري تقابل أحد معارفك إيميرسون حانت أخيرا. لقد سمع كلا الشخصين كل شيء عن بعضهما البعض وهما متشوقان للقاء على مائدة العشاء. لقد قمت للتو بحجز ليلة الجمعة لهما وأنت على وشك إرسال التفاصيل إلى كاري، لكن تخطر ببالك فكرة مقلقة. كاري دائما ما تتأخر، وليس فقط 5 دقائق، نحن نتحدث عن 20 أو حتى 30 دقيقة. يبدو أن كاري تنظر إلى الالتزام بالمواعيد على أنه بقايا قمعية من حقبة سابقة، لكن ماذا لو أخبرتهم أن العشاء كان 6 بدلا من 6:15؟ بهذه الطريقة من شبه المؤكد أنهم سيصلون في الوقت المحدد. تريد حقا أن تنجح هذه العلاقة، لذا هل يجب أن تكذب؟ خذ لحظة للتفكير. ماذا ستفعل؟ ربما يجب أن تكذب لأنك تعتقد أن هذه العلاقة الجديدة يمكن أن تكون رائعة لكاري، ولا تريدهما أن يفسدوها قبل أن تبدأ. بالتأكيد قد يعرف إيميرسون في النهاية عن تأخرها الدائم، ولكن إذا ظهرت كاري في الوقت المحدد هذه المرة فقط فستتاح للعلاقة على الأقل فرصة للتجذر. ستمهد كذبتك الطريق لعلاقة سعيدة محتملة، وإذا كان اتخاذ إجراء ما سيؤدي إلى نتيجة أفضل لجميع المعنيين فهذا عادة سبب وجيه لاتخاذ هذا الإجراء. لكن أليس من الخطأ الأخلاقي الكذب؟ الموقف المطلق من الكذب المرتبط بالفيلسوف الألماني إيمانويل كانت يرى أن الكذب دائما أمر غير أخلاقي بغض النظر عن الظروف. بعبارة أخرى، هناك قاعدة أخلاقية تمنع الكذب، وهذه القاعدة مطلقة. قد تعتقد مع ذلك أن هذا الموقف يبالغ في الأهمية الأخلاقية للكذب. افترض أن قاتلا كان يطارد كاري. إذا سألك القاتل عن مكان كاري فيبدو غريبا القول أنه يجب أن تقول الحقيقة على حساب حياة صديقتك. من هذا المنظور يبدو الحكم المطلق صارما للغاية. على النقيض من ذلك قد يقول الفيلسوف النفعي جون ستيوارت ميل إن الكذب خطأ فقط عندما يؤدي إلى سعادة أقل بشكل عام. الآن لكي نكون منصفين، يبدو أن معظم الأكاذيب من المرجح أن تخلق التعاسة. الشخص الذي يقبل كذبة يعتقد وجود شيء خاطئ، ومحاولة إدارة حياتك على أساس معلومات كاذبة لا تسير على ما يرام في العادة. ومع ذلك في بعض الظروف بما في ذلك موقفك قد ينتج عن الكذب المزيد من السعادة بشكل عام. في تلك الحالات يقول النفعيون أنه ليس من الخطأ الأخلاقي الكذب. في الواقع قد يكون من واجبك الأخلاقي القيام بذلك، ولكن إذا بدا الحكم المطلق متطرفا للغاية فقد تشعر أن هذا الموقف متساهل للغاية. بعبارة أخرى، ربما يقلل الموقف النفعي من الأهمية الأخلاقية للكذب. يشعر معظم الناس عموما ببعض الأسف بشأن الكذب حتى عندما يعتقدون أنه الشيء الصحيح الذي يجب فعله. يشير هذا إلى وجود شيء مرفوض بطبيعته حول الكذب حتى عندما يؤدي إلى مزيد من السعادة. في هذه الحالة سيكون الكذب على كاري مثالا على الأبوة. الأبوة تتدخل في اختيارات شخص آخر لصالح هذا الشخص. قد يكون هذا جيدا إذا كان هذا الشخص طفلا بالمعنى الحرفي للكلمة، لكن يبدو أنه من عدم الاحترام معاملة الأقران بطريقة أبوية. الكذب على كاري يعني إهدار فرصتهما للتعامل مع الموقف كما يرونه مناسبا بناء على معتقداتهم وقيمهم. إن محاولة حماية كاري مما تعتبره اختيارا سيئا سيظهر عدم الاحترام لاستقلاليتها. بالتبعية قد يكون أيضا عدم احترام تجاه إيميرسون، لأنك ستحاول عن عمد إعطائه انطباعا خاطئا عن التزام كاري بالمواعيد. إذن كيف تزن السعادة المحتملة مقابل عدم الاحترام المضمون؟ قد يقول أتباع كانت أن معاملة الآخرين باحترام هي جوهر السلوك الأخلاقي، بينما يقول أتباع ميل أنه لا يوجد شيء أكثر أهمية من السعادة. لكن الفلاسفة الآخرين يعتقدون أن مثل هذه النزاعات لا يمكن حلها إلا على أساس كل حالة على حدة، اعتمادا على التفاصيل المختلفة وعلى الأفراد المعنيين. إذن ماذا ستفعل في حالة كاري؟ إلى اللقاء.